السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم إن شاء الله كما كتشوفوا معايا غادي نتقاسم معكم هذا الملوي هذا اللي كيجي من ألذ وأروع ما يكون، بدون مجهود، بدون دلك، بدون خميرة معجونة وبدون خميرة ديال الحلويات. كيجي ناشف من الزيت، ممرق الورقة على اختها. كما كتشوفوا معايا كيجي غزال هذا الملوي هذا بطريقة بسيطة جدا وناجح من اول تجربه. ان شاء الله تجربوه بالصحة والراحة وتعتمدوا الطريقة. ما نطولش عليكم، ندوزوا للوصفه مباشرة. بسم الله على بركة الله. في هذا الاناء هذا غادي نحتاج جوج ديال الزليف ديال الدقيق الابيض. الدقيق من الاحسن الفورص يكون نوعية جيدة، ضروري ما كنغربلوه. وغادي نحتاج كاس ديال العنبه ديال الدقيق الفينو، جوج زليف ديال الفورص معاهم كاس ديال العنبه ديال الدقيق الفينو حتى هو يكون نوعية جيدة. كنخلط الدقيق مع بعضياتو. غادي نضيف.